ديك الساعة لحقوا، ما تلحقوا ما تقربوا. وقتو فاستك راني عارفاها. وابا ابراهيم لا فوت عندك. يا ودي هادي راه تتجبدني، تنكون ميك عليها وتتبقى تبري على البلا، تتنور نصبنها من قطبها لقطيتها. لا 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 لا، ما غتسند القران، خلها تسند القران. تاسيرات من القرآن، الله يرحم والديكم. لا لا، القران. البلاد اللي تنسوقها انا ديروا ريي. والبارح راه بنادم. والبارح مع العشية ما كاين ما ندير. والبارح مع العشية ما كاين ما ندير، جبت المصحف قلت نتلاها فيه تتلحق اذا كان سميتو العشاء. انا تنشوف اقراي الفعيل ديال جبدي قراي. المسلمين. ديري قراي فعلي. الفعيل ديال شغلك فيا. لا، تنشوف الفعيل ديال المسلمين. مالي ما نقول لك شي حاجة على السبسيدي. هذه يا طارق. ولكن هذيك راه باغا تقرا الدين. اتاش من دين، الله يرحم والديك. لا تقراي القران، ما تصنتي ليه، ما تمشي تصلي، شدي هيدوره في الجامع باش نقابلك نتايا. هذاك الكلمة لا حيدها من بالك، عليا باليمين ومن واليمين. وعليا باليمين قلت لكم. يا لا. وقعدت بقاي الضريبية لما نسيب لك شي حاجه، لما نجليك رانا مع عديدي. ماشي نقول لك. تقولي. والله يا الدين لا حيدت منه. والله دابا نعرف. قدام هاد الناس. سيري عندك تحرميه. لا لا. معاك والدين ما نسمعش معاك. القران ما خصوش تجبدو ابا ابراهيم. شوف، رانا مربي على يدي. وانت مربي على يدك، ولكن وتنشوف الفعيل اللي تدير. دابا هي ديانيه. إيه. كانت نهار جات عندنا كانت ديانيه، راه بركت 20 عام عندنا هنا. لا، وكانت تصلي مالها؟ كانت تصلي 4 حسب. كانت تصلي، الله يجعلها تقليد على راسك. والله ما كانت تصلي. والله شوف هذا عندها. هذا شوف عمر الكتاب ما عمرنا هذا. كتابي عطيته للدياني، ها هو حي، مصحفي شدو معايا عطيته للدياني. دياني مؤمن. هي القرا حشمت منه عطيته لي. بقى على القراءة. ها هو على عقلتيني عطيته 60 حسب. وما الدياني تاو ما مؤمن. الدياني راه قال 3 دروح، واخا يقرا الليل والنهار. كنت كاع كنا سيامات وليت نصلي. الا كان غديرها ما نحيد منه. مشينا انا وياه للجامع. راه ما تضرب راسك مع الحيط. الجمعة باركين برا تيتجمع بنادم، وبدا الامام تيخطب تيقول اللي قتل، قال اللي قتل روح عمدا متعمدا ما دايزه ليه لا صلاة لا صدقه لا حتى حاجه، ما دايزه ليه. وانا قلت لها ودي قال عا واحد، قلت لي قلت لها في خاطري، قلت لها هذا اللي قاعد حدايا راه شاح 3. ما فراسك.